بسم الله الرحمن الرحيم. وفي هذه الرحلة السعيدة في مغرب 5/4/1432 هجرة مع تحيات دحيم الحماد، ومعنا الأخ عايد فراج وعبد الرحمن فهاد وعبد الله ناصر الجعاني. احمد الله، الحمد لله، اشكر الله، ولا نملك إلا الشكر. اي والله، والحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وهو الذي بعد أحسن السنة ذي الأرض رويان. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وما من دابة. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.